السلام عليكم ولاد بلادي بنات بلادي، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. نحط لكم الفيديو هذه خوتي العزاز، شوفوها ونتكلموا عليها. اخي جزائري، باش تفهم، انا شخصيا ما غاضنيش هذاك وسيم متالي، خاطش انا ندخل للسطادات ونشوف حاجة 20 طايحين في واحد، وصرات لنا لقطة غير كيما هاك بالسلاح، باغيين يقتلوا ولد بلادهم جزائري، بغاو يقتلوه. Les Américains علاه ما خرجوش يهضروا؟ ياك السيد مزدوج الجنسيه، امريكي تاني. امريكان علاه ما خرجوش يهضروا؟ ها يعرفوا بلي العرب يبغوا يدوروا. انا هكا فتنة شعلها، احنا بيناتنا نتعايروا. شراكم باغيين نديروا حرب مع المغرب؟ حل الحدود خلينا نديروا حرب، وانا ما نقتلش خويا المسلم. وفهمها كيما بغيت، وكل واحد عنده مشاعر وتخمامه. انا يغيضني الطالب الجامعي اللي ما يلقاش الكوس، يغيضني هذاك اللي يبكر باش يقضي صلاحه ما يلقاش ال réseau، يغيضني هذاك اللي يروح متهم هو ما داير والو، يخدم الحبس وكاع غلط. هذا اللي يغيضني. يغيضني اللي عايش هنا واللي زايد هنا. تغيضني مرا كبيرة تطلب، يغيضني طفل صغير برا يطلب، ما يغيضنيش واحد راح ما على بالناش صرا. هاد الناس وين خوتي؟ وين جايين هاد؟ علاه ما نتلاقاوش بيهم حنا؟ ناس كيما هكذا علاه ما نتلاقاوش بيهم؟ مانيش فاهمه هاد الناس وين عايشين، وين عايشين. قال لك انا ما يغيضنيش، انا ما غادنيش طفل هذاك وسيم، ما غادنيش. قال ما يغادنيش parce que العنف كاين partout، عادي جدا، زعما عادي. قولوا لي برك خوتي، هذا راه في الجزائر؟ قولوا لي برك يرحم على والديكم، est-ce que هذا الشخص في الجزائر؟ راكو سمعتوه خوتي العزاز، قال لك باللي واش راكو حابين، واش راكو حابين. ها هو كامل باش يجبد لنا الجيران، باش يجبد الجيران. واش راكو حابين؟ قال لك راكو حابين الحرب مع الجيران. قال لك من الاخر انا ما نحاربش مسلمين. انت شكون راه تاكل عليك انت باش تحارب؟ انت شكون راه تاكل عليك حتى باش يبعتك تروح ترمي الزبل؟ حاشا من يسمع. بالك انت لو كان يماك تقول لك روح رمي وليدي زبل، هبط معاه، والله راني عيان، خلي دوك يجي خويا يهبطوا. شكون راه تاكل عليك؟ يعني نتوما مانيش فاهمه، زعما كي راك داير لحية وراك داير شلاغم راك تشوف في روحك انت راك الكلام هذا، زعما راك تمثل السلفيين ولا مانيش فاهم، زعما راك ولا رجعت الجيران خلاص كامل مسلمين، واللي راه يحارب في خوتك الفلسطينيين شكون مال شكون؟ ولما جاء فلسطيني مسكين هارب من فلسطين وراح يستغاث عند الجيران وعاودوا رجعوه عند بني صوص، عطوه لهم هاك هاكو ها، وجا عندنا يتخبى، صح هاكو نعطيوه لكم. وشنو هادوك؟ هادوك خاوتك انت؟ تالا هادوك خاوتك انت، ماشي خويا انت، ما راكش وزعما تلبس les tricots تاع الجزائر. انا مانيش فاهمه، عندكم واحد التناقض يعلم به ربي. نتوما مصلحجيه انت، parce que مصلحتك راهي عند الجيران. لو كان نفتشو نلقاو عندك مصلحة عند الجيران، وانت ما بيكش الطفل وسيم. انت لو كان داروها، انت لو كان وليد حومتك ضرب لك وليدك تقلب الدنيا وكذا ومنا وهادي، ولا خوك صغير ولا كيفاش، وانا وتقيم الدنيا. بصح كي الجيران، جيران اللي منا، جيران اللي منا، جيران هما اللي ضربوا وسيم. انت لا، انا ما يغيظنيش الطفل وسيم، ما يغيظكش انت، راك تغيظ. كيف يغيظك وسيم؟ انت اصلا راك تغيظ، راكو دايرين في روحكم نتوما زعماء وحاجه كبيرة، وكي تهضروا الناس تسمع لكم يضحكوا عليكم. انت اللي راهم مجمجمينها لك كاع مراركه، اللي راهم دايرين j'aime j'aime في الفيديو تاعك راهم كاع مراركه. كي تدخل التعليقات تلقى مراركه، تلقى ولاد بلادك، parce que هادوك راهم خاوتك انت، ولاد بلادك انت. كي ما تعرفوش، كي ما راكوش حابين تدخلوا روحكم، علاش تخرجوا تهضروا؟ انت ماكش حاب تدخل روحك، راك تقول باللي هادي راهي فتنة. علاه تدخل روحك؟ علاه تلعبوها نتوما مارقين وتبينوا بلي روحكم نتوما نقيقيين، ولو كان ندخلوا نخربوا عندك واش نلقاو، واش نلقاو، واش نلقاو؟ نسكت خير. حاج كلوف فا.